أم تاعي ريفية وأنا ريفية. الأب تاعي فلاح موال من الموالة كبار. أنا تعني لي حاجة كبيرة. نمثل المرأة الجليدية الريفية، نمثل بنات الجليدة en général. بسم الله الرحمن الرحيم. لنقار فاطمة من بلدية جليدة حرفية، ولاية عين دفلة، العجائن التقليدية بأنواعها. فريدة من بلدية جليدة حرفية في صناعة العجائن الغذائية اللي هي كسكس، الطعام بكل أنواعه. دي الطعام الأبيض كامل ولا البركوكس الأبيض كامل والقمح كامل والطعام تاع القمح كامل. هذه الحرفة تعلمتها من عند الوالدة تاعي، الأم تاعي، تعلمتها صغيرة مع ما تروح تخدم نخدم معاها، مرمز، شعير، طعام، بركوكس، أي حاجة تخدمها الوالدة تاعي نخدمها معاها. كان الوالد تاعي يخدم عليا، معيشني الوالد تاعي. الوالد تاعي كان فلاح وموال. كي مات الوالد تاعي بديت نخدم انا وما اختي باش نعيش منها. احنا كنا نخدموا على اساس باش نعيشوا بيها، هذه ما عندناش احنا مدخول باش نواسو، ما لا كان عندنا هذا السبيل الوحيد باش نديروا القوت تاعنا، فهمتني؟ على ذيك بديناها صافي، لا رايها ولا رايها، راي تاعها صافي باش ناكلوا. والله الحمد، شوف الحمد لله يا رب العالمين، نستقنعوا بالقليل باليسر. نقول لك كنت ندخل حاجة قليله وفرحانه به، المهم كنت نستقوت بالحلال وحاجه طبيعية، نستقوت بالحلال تجيني ذاك الاخر ونعيش انا وما واختي منها والعائلة تاعي. الحمد لله كل واحد طبيعي في الحالة تاعو يكون حلاله. وما مليحة مستورة في الدار، ما نروحوش وما نخرجوش وكاع، في الدار مستورين نخدموا. الوقت اللي خدمنا خدمنا، الوقت اللي تعبنا نتكاو. الصباح انا نوض على 3، نتوضا نصلي ونفوت للكوزينه نتاعي نخدم خدمتي نتبعها حتى الاذان تالي، نعاود نديماري صلاتي ونعاود نولي لخدمتي. جوية 7، 7:30 يكون طلع هنا للمنشر للشمس، بيتعرض للشمس، لازم يتعرض للشمس ذاك النهار، لاخاطش ما عنديش انا four باش نيبسو، نيبسو تقليدي هنايا غير في الشمس، ما عنديش ال four، ما عنديش ال matériel. نجيبو نحطو صوالحنا كاع شتا نخدمو، مثلا نقولو نجيبو الجفنه، نجيبو الماء هكا، نجيبو السميد، الماء نديرو فيه الملح officiel، لازم خدمتنا تكون هكذايا. ومن بعد نبداو نجيبو هذوك الصوابر تاعنا، واش رانا رايحين نخدمو؟ الا رايحين نخدمو حموم نجيبو تاع الحموم، البركوكس نجيبو تاع البركوكس. ومن بعد تبدا مرحلة تاع الطوفار نفورو، بعد نعاودو نطلعوه لهنا ثاني نصيروه ونواسوه، يبس نعاودو نعمروه، الا ما يبسش نعاودو نعمروه ونعاودو نرجعوه للشمس. اختي تفتل معاي والام تاعي تساعدنا في النشر، تنشر معنا، تفور لنا وتنشر لنا، تخدم معانا، ترفد معانا، تخليش علينا. وتعس الحمام ولكن parce que الحمام راك عارف يدير حاله في الطعام. وجا واحد النهار شديت هذاك الحلم في راسي، دائما نقول لهم انا يكون ان شاء الله يكون عندي ندير l'emballage. مشات واحد النهار قلت لهم انايا نروح مع هذا الطريق، انا حبيت هذا الخدمة لازم نكملها، من حبيتها وحبيت ندير هذا العلامة نديرها في اسم الوالد الله يرحمه، كسكس المختار على الاب تاعي الله يرحمه. حبيت باش نسيبورتي ديك الخدمة تاعي لقلبي ونديرها على اسم بابا. كي جا راح يموت قلت له سما ما خليت لي والو، قال لي لا لا ما خليتش، ما خليت لك، قال لي خليت لك حاجة وسط، قال لي تروحي للعالمية غير ما تخافيش. وانا ما كنتش متصورة روحي نوصل لهذا النهار اليوم. حنا رانا كيما تاع بكري مازلنا لتحت، سمعت كيما كانوا جداتنا بكري، فهمتني؟ جداتنا بكري تفور منا من الكسكاس الاخر وتنشر. بصح كي تشوف كاين تاع اللي واحد اخرين طوروا في خدمتهم هذه تاع الطعام، جابوا مثلا هذاك السيار اللي ينفض، احنا مازلنا ننفض، الناس عندها هذيك الاله اللي تطلع باش ما يتعبش، انا عندي الجراره بالبيدون ونطلع، هاني في التقليدي مازال، هذه خبزتنا. واش دير؟ انايا ما نقدرش نسقم chambre وانا ما عنديش واش ناكل، خليها اخويا كيما راهي مليحة، على الاقل انا عندي قوتي، ما كاش اللي يمدلي، فهمتني؟ ما كاش اللي يمدلك، الا ما خدمتش ما كاش اللي يمدلك. الهدف تاعي الطموح تاعي يخصوا لي قطعه ارض باش نبني عليها l'usine تاعي. كاين عائلات ما عندهمش باش يخدموا، نخدم ندير ثلاث نساء ولا يكونوا يعرفوا يخدموا، وتكون عندي قطعه تكون قدامي نعرفها كيفاش راهي تخدم. بصح كي تمد عند ناس واحد اخرين ماكش تشوف. أم تاعي ريفية وأنا ريفية. الأب تاعي فلاح، موال من الموالة الكبار. أنا تعني لي حاجة كبيرة. نمثل المرأة الجليدية الريفية، نمثل بنات الجليدة en général. ها وانا ريفيه، لو كان دوك انا يعطوني الفلاحة نروح ندير البقرة وندير النعجه وندير ونحلب ونصلح وندير كلش، parce que ليا شوف اللي يعرف هذا الخدمة يعرف كاع الصوالح تاع الريف. حنايا من الريف، حنا من الريف.